ما زالت الميليشيات بالمنطقة الغربية تواصل جرائمها بحق المهاجرين غير القانونيين، حيث تعرضت سفينة تابعة لمنظمة سي ووتش 4 للإغاثة كان على متنها 120 مهاجر غير قانوني فارين من ليبيا للتهديد بالخطف من قبل ما يعرف بخفر السواحل بالمنطقة الغربية بالبحر الأبيض المتوسط، وذلك بحسب ما نقلته وكالة الأنباء الألمانية. ويسمع في التسجيلات التي نشرها عمال الإغاثة مطالبة العناصر المسلحة لسفينة تابعة لمنظمة سي-واتش الإغاثية بتغيير مسارها، وذلك بالرغم من أنها في المياه الإقليمية الدولية. سي-واتش 4 سي-واتش 4 غير مسارك، غير مسارك. نحن في المياه الدولية ونبعد 40 ميلا عن المياه الإقليمية الليبية. سي-واتش 4 غير مسارك، غير مسارك. بخلاف ذلك سنقوم بإعادتكم معنا إلى ليبيا. هل هذا واضح؟ وظهر في مقطع مصور آخر حوار عبر الموجة اللاسلكية نشرته المنظمة أن أحد العناصر المسلحة استخدم عبارات تهديدية ضد السفينة التابعة للمنظمة الإغاثية. سفينة سي-واتش، أوقفوا محرككم، أوقفوا محرككم. نحن سفينة سي-واتش للإغاثة. أوقفوا محرككم، هذا سنطلق النار عليكم. في حين دعت المنظمة أوروبا إلى وقف التعاون مع ليبيا في البحر الأبيض المتوسط، وذكرت الوكالة الألمانية أنه تم انتشال بعض المهاجرين في عملية إنقاذ دراماتيكية، مضيفة أن ما يعرف بخفر السواحل بالمنطقة الغربية اعترضهم ونقلهم على متن السفن التابعة له، غير أنهم قفزوا من جديد إلى المياه من أجل الوصول إلى سفينة الإنقاذ. فيما نقلت وكالة إيكي الإيطالية عن نائبة رئيس أنشطة البحث والإنقاذ على متن سفينة جيو بيرانيتس التابعة لمنظمة أطباء بلا حدود فولفيا كونتي قولها أن كثيرا من الناجين ممن أنقذتهم السفينة تظهر عليهم آثار العنف وسوء المعاملة التي تلقوها أثناء تواجدهم على الأراضي الليبية، إلى جانب آثار الإرهاق الناجم عن بقائهم لمدة تقارب الأسبوع في عرض البحر. ومن وجهة نظر بلاتسوتو فإن ما فعله ما يسمى بخفر السواحل بالمنطقة الغربية مع إحدى السفن التابعة لمنظمة سي-واتش للإغاثة يتساوى مع من يأسرون المهاجرين ويديرون تهريبهم، مطالبا بوقف تدريب وتزويد هذه الميليشيات بحسب قوله.